القصيدة بعنوان لا تقبروه، أهديها إلى الطفل فريد الذي صاح في وجه هذا العالم وقال: لا تقبروني، لا تقبروه، فالأرض تحتاج الضحايا حين تبكي كي تفجر ما تبقى في البقايا من جنون أو بكاء. لا تقبروه، فالأرض تحتاج الضحايا حين تبكي كي تفجر ما تبقى في البقايا من جنون أو بكاء. لا تقبروه، فالموت يخجل أن يمارس حقه الشرعي في قتل الصغار ولو أتاه الأمر من أعلى سماء. لا تقبروه، فالحب يفتقد البراءة في وجوه كبارنا، فلتتركوه لحينا. ما كان هذا النور في أكواننا إلا لأنهم الضياء. لا تقبروه بل علقوه، لا تقبروه بل علقوه كآية جاءت من الفردوس غاضبة وتشهر في وجوه العابثين بدمعه وبدمه غضب الحذاء. لا تقبروه، نادى صغير في بلاد الحرب هذا الكون: لا تقبروني، ثم أرهق بعده حرف النداء: أرهقت يا طفلي نداءات النداء. لا تقبروه، ماذا تبقى في الحياة من السلام إذا تكسر حلم أطفال السلام؟ ماذا تبقى حين تختنق الشفاه بألف ياء؟ لا تقبروه، ما زال يعشب حلمه في صدره، ما زال يحبس دمعه في عينه. قالوا انطفى، لم ينطفئ لكنه حزنا أضاء. لا تقبروه، ولتقبروا كل الجنائز بعده، ولتردموا كل المقابر خلفه، وجعا ينادي في جموع الصم يبحث عن دواء. لا تقبروه، ستشع من عينيه آلاف المواسم والفصول. لا تقبروه، ستحج حول يديه آلاف الحقول. لا تقبروه، قد صاح إني كاستناء. لا تقبروه، الأرض تحتاج الزنابق والملائكة والورود الحالمات. الأرض تفتقد الصغار، وصغارنا يا أرض حقا أنبياء. لا تقتلوه، لا تقبروه، لا تقتلوني مرتين. كم شاعر سيموت بعد صراخه وبكائه ورحيله، كم أدمع ستفر من كبد البقاء. لا تقبروه، لتحنطوه أو تمثلوه، لتحنطوه أو تمثلوه، وليعشب الأطفال بعده في رحاب الأرض. انثروه على التراب ووزعوه على النساء. لا تقبروه، كم مرة سيصيح فينا باكيا: عيناه سنبلتان، شفتاه خائفتان، فمه بداية عالم، يده احتواء. لا تقبروه، سيثور لون الطين حين يضمه، وسترفض الأرض الطرية في حشاها لحمه، وستكتب الكلمات عن هذا الحياة. لا تقبروه، ولتقبروا أصواتكم، بارودكم وسلاحكم، أحقادكم وحروبكم، ولتتركوه لكي ينام كما ينام الثلج في كتف الشتاء. لا تقبروه، وإن أردتم رغم ذلك قبره فلتقبروه بدمعنا وقلوبنا، أو فاقبروه إذا عجزتم في الفضاء، أو فاقبروه إذا عجزتم في الفضاء. تحياتي، ضياء دماج.